علاش نضربوا المروك؟ هنا الجزائر احنا عندنا جدار بيني او اهم جدار هو هذه جارة السوء، اسود الاطلسي او قطط الاطلسي. احنا الجزائر غالقين علينا بالمروك. L'Atlantique هذا c'est le rond-point du monde، هو يعني مفترق الطرق تاع العالم، والجزائر هي الاقرب ليه. المروك هذايا الهدف تاعو هو ان ما نوصلوش هذا الجدار الذي يمنعنا من المرور الى الاطلسي. دايرين هنا جدار باش ما نجوزوش حنا للمحيط. احنا نضربوا المروك باش نجوزوا l'Atlantique، باش نجوزوا للبحر المحيط الاطلسي. صح، منين نجوزوا للمحيط الاطلسي؟ منين نجوزوا؟ عبر مضيق طارق. باش تفتح l'Atlantique. انا وريت لك المشكل اللي دايرين هنا. علاش داروا لنا المروك هذه؟ اليهود سكنوا لتما وتزوجوا بهم وقعدوا لتما. علاش؟ شوفوا شوفوا مليح خوتي العزاز. باش تجوز، باش تخرج، عندك مضيق هذا يعيطوا له مضيق طارق. هذا المضيق، هذا مضيق طارق. دوك انت حمدادك تضرب المروك هذه المروك.